السلام عليكم، كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير. في هذا الفيديو غادي نهضروا فيه على الشراء ديال الطوموبيلات في اسبانيا، وشنو هما المراحل اللي خاصك دير قبل ما تمشي تشري طوموبيل. يعني باش ما تقولوش، ولكن واخا تكون معلم يقول بك اش هذا عالم بوحدو. كل مره غادي داكشي تيتزاد، كل مره غادي وكاين كما تنقول واخا تكون زايد فوكوسان يقول بوك وكاع اللي فيه الدم تيتخدم. كاع اللي فيه الدم تيتخدم. باش ما نقولك انا، هاد الشراء ديال الطوموبيلات بحال هكا تنقسمو على 3 المراحل. المرحله الاولى هي فاش شتي الطوموبيل، بحال باش شتيها في الانترنيت، شتيها بحال هكا افيتو في المغرب، ولا فاش شتيها في الانترنيت ولا داز سمحتك قبل ما تمشي تشوفها. المرحله الثانيه فاش تمشي تشوفها وتجربها. والمرحله الاخيره فاش شتيها وجربتيها اشنو خاصك دير. ونتمنى هذا الفيديو يعني يدوز عليكم بالنصائح وما نكونش ثقلت عليكم بزاف. اش ما نقول لكم، فاش تشوف الطوموبيل بحال هكا وعجباتك في الانترنيت وشتيها وهادي، خاصك تشوف الحساب بان الطوموبيل اللي غتمشي تشوف واش بعيده عليك ولا قريبه عليك، يعني فين تسكن. ولا كانت بعيده عليك ما خاصك تشوفها طوموبيل، خاصك تشوف جوج ولا ثلاثه هي القليله، باش ماشي غدير ديك التسافيره هكا. فاش المرحله الثانيه فاش غتمشي تشوف الطوموبيل، اش ما نقول كيفاش غتجربها. ماشي كذب عليك يجي يقول لك الطوموبيل امارش، لا خاصك تمشي دير انت امارش الطوموبيل. انت خاصك دير امارش الطوموبيل، تكون الطوموبيل موتور بارد من البارح ما ديماراش. بحال درتي معاه مع السبع، خاصك دير معاه على الاقل مع الصباح ديما باش تشوفها من الاحسن. خاصك دير نتا امارش الطوموبيل، وقبل ما دير امارش الطوموبيل ضرب بها دور عليها، شوف واش خاصها شي حاجه في الطولي، باش الا كانت فيها شي خبيشه شي هادي خاصك تنقص عليهم الثمن. شوف الرويد واش تاكل الرويد بحال، يعني دوك جوج رويد اللورانيين واش تاكلهم بحال ولا قداميين. تقدر تكون تاكل واحد الرويده من الداخل والرويده الاخرى تاكلها من برا. يعني ديك الطوموبيل راه متتمشى متتعفش مزيان، راه خاصها الكيليبراج ولا هذيك الباره ديال الديريكسيون راه خاصها تعاد تريغل ولا شي حاجه. وفاش تجي بحال كتقلب فيها راك تبدا راك عارف تزدا في البيبان، تشوف داك الحرف ديال الباب، واش فاش تسد الباب كيفاش ديك السده تسمع، واش الباب تيموت على الحرف على الكاروسري تيموت، يعني ما تيبقاش الباب خارج ولا الباب داخل على الكاروسري. شوف الجوانات واش مشقين ديال الباربريز، خاص راه ماشي غتقول لمولاها نديو نغسلوها باش نشوف حكا واش تدخل الماء ولا داكشي كامل. شوف الجوان ديال البارابريزات بجوج واش شي واحد نايض بالشمس. الا كان الطوموبيل تبات في الزنقه راه غيكونوا مشقين، ما عدا الا كانت شي بلاصه فهمتي ما فيهاش بزاف الحراره. وفاش تبغي تجربها خاصك تصوبها انت بيدك، حقاش الطوموبيله ما سكتيهاش انت بيدك ما غتعرفش اش فيها. انا بعدا ما عمري ما نشري شي طوموبيله ما جربتهاش انا سكتها بيدي. وفاش نجيو للسوق انا نجي نقول لكم راك عارف كاين واحد القضيه باش تجرب لومبرياج، هي بانك خاصك تطلع فران امان وتدوز بروميان وتكسيري وهزرتك من لومبرياج. الا هي سكتات داك لومبرياج راه عنده شي 50% ولا 60%، داك لومبرياج اللي باقي فيه 40% راه ميت. واش فهمتي؟ وكاين عاوتاني طريقه اخرى تكون شاد الطريق بحال هكا يدير هاد 3 ايام ونقص فيتاس وديرها 5 ايام، تما كاين غتبان واش ترعد بزاف ولا ما غترعدش، تما تعطيك العربون لومبرياج. وفاش هكا درتي امارش وسمعتي الموتور كي داير واش ماكانه واش فاش تيكون بارد، حقاش الا كانت شي رودامينتو كما تنقولوا شي لورما ولا شي بياله كانت تتغوت، راه فاش تسخن الموتور راه ما تيبقاش تسمع. هي فاش يكون الموتور بارد ديال الطوموبيل عاد تسمع الموتور. فاش تيكون بلاك درتي لي امارش انت بارد عاد تسمع الا كان شي حاجه في الموتور وهذه. فاش دابا بحال هكا شيتيها وكلشي وهذه عجباتك، تمشي للماليطيرو الكوفر كي تنقولي حنا، هز ديك الموكيطه ديال الكوفر، بقاش بزاف ديال الطوموبيلات يدخل لهم الماء من الكوفر، ولا كانت ديك اللاما كامله عندك تيدخل الماء خاصك تبدلها كامله، ولا خاصك الا كانت مصديه بزاف ودير حساب واحد 500. الا كنتي هنا في اوروبا دير حساب 500 ولا 1000 اورو، ولا كنتي في المغرب راك عارف الطوليات عندنا. ولا كان خاصك شي داك بحال هكا غلاقه باش ديك بلاصه الماء من تيدوز ولا هادي. انت دابا مشيتي شتيها جربتيها، غتبقى لك اخر مرحله هي فاش تجي للدار وتفكر مع راسك واش ديك الطوموبيل غادي نشريها ولا ما نشريهاش. وديما واحد النصيحه نقولها لكم انا، فاش تبغي تشري طوموبيل راه ماشي خاصك تشري عندك بحال هكا 6000 اورو ولا 10000 اورو ولا 20000 اورو ولا اللي في جهدك خاصك تحطو كامل في الطوموبيل. لا،
راه ديما عندك واحد القدره ديال المال، خاصك تخلي واحد البارتي، واحد القدر على حساب الخسران. تقدر تشريها الله يستر هاد السيمانه وتخسر لك السيمانه الجايه. راك عارفين الطوموبيلات راهم بحالهم بحال العيالات، كترجع لك شي زريعه زوينه ربي اللي بغاك، خرجت لك شي وحده مسخوطه اش بنقول لكم، راك تتسلك ولا راك جاري عليها ولا راك مفارق انت وياه ولا راك هاز الرايه البيضاء تتسلك وعدي. داكشي علاش الطوموبيلات راه خاصك قبل ما تمشي تشريها يعني خاصك تبع واحد المراحل باش كيما تنقولوا ما يقولبوش. وراه اغلبيه بنقول لكم اغلبيه راه كاين اللي تيتصدق عليه الطوموبيل وكاين اللي ما تصدقش ليه، حتى هي راه هما غير زهر. وكاين عاوتاني واحد القضيه فاش كنت تجربها خاصك تعلم داك اللي حداك بانك غدير له واحد الفريناج فرانيها يعني السيك باش تعرف الابياس واش خدام ولا ما خدامش، تكون غادي بحال هكا 4 ايام ولا 3 ايام وفراني السيك في البلاصه. الا فيبرا البيدار ديال الفران فيبرا عرف راه الابياس خدام، ولا هي الرويد زالقو لصقو عرف هذاك الابياس عندك راه ميت. وراك عارف البومبا ديال الابياس ديال اي طوموبيل شحال دايره، بغيتي تشريها من لافيري راك عارف شحال دايره، بغيتي تشريها جديده راك عارف شحال تدير. واش نقول لكم، وقبل ما نشري نبدا اي طوموبيل خاصك تطلب واحد الورقه تيطلبوها من الدي خيتي بحال هكا سيرفيس ديميل ديالهم دير 10 اورو تطلبها تعطيك ديك الطوموبيل، يعني العمر ديالها الكيلومتراج اللي فيها شحال ديال مواليها اللي الاول اللي خرجها الثاني الثالث الرابع فهمتي، كاع داكشي خاصك تعرف. هي دير 10 اورو. انا نفضل قبل ما نشري طوموبيل نمشي نخسر 10 اورو ولا كان مولاها كما تنقولوا عليه السيجي امبارغو، راك يشد منك العربون ولا تخلص عليه وتحطوا الوراق عند صحاب الخيستور ولا هادي، يقول الخيستور حق الطوموبيل راه ما تقدرش دوز، يقول لك انا الفلوس خسرتهم. تولي لا انت بالطوموبيل الطوموبيل ما تقدر لا تباع لا تشرى حقاش هو تابعو السيجي. وانت راه من كما قلت لك من الحوار ديالك مع داك اللي مشيت تشوف الطوموبيل قبل ما تسيو هذيك خاصك تسولو واش الطوموبيل صوتي فيها شي حاجه، واش انت هو مولاها الاول، واش فيها شي حاجه خاصها تصاوب، شوف لا فيجيت وقتاش غادي تكمل واش تضرب حسابك. يعني غير من الحوار ديال مولاها غيبان لك واش مولاها ديك الطوموبيل مهلاي فيها ولا غابرك يعني دايرها غتيركب وتيدفع الرجل. ونتمنى زعما لكم التوفيق جميع في الشران ديال الطوموبيل ونتمنى بانني ما طولتش عليكم في هذا الفيديو. الى الحلقه القادمه.